زعلان لأنه ليش خالو ما جاب لي هدية، وليش لأنه مو خالو جاب لي هدية، هي كتير مو خالو جاب لي هدية في ماضي السنة الماضية. السنة الماضية. إذا ما حدا شافوها روحوا شوفوها يا جماعة. تفرج عليها وزعلان يومين. ايه محمد نور. وأنا كمان ما عجبني خلي شعر شيء أكثر، خلي في حذف لي شيء أنا ما عارفة. لا ما راح أجيب لك شيء. عليك. خلي الشيار سافر كمان ما خلص منكم. أنا جيب لي بس. ايه انت خالو الشيار كان وقتها هون جاب لك هدايا اول ما دخلتي على المدرسة. محمد نور صار له يومين عم يداوم بالروضة، رجع على البيت زعلان، قال ليش خالو الشيار ما اجا وجاب لي هدايا مثل ما جاب لرندا. مزبوط؟ ايه. عارفين قالت له انه خالو الشيار مسافر ما له هون، وصل على هولندا، شلون بده يجي؟ قال خلي يجي بالسيارة. فقررنا عارفين قالت له انه ما في يجي، فشو صار؟ صار يبكي وزعل، مو؟ ايه، فقررنا نقول نحن جبنا هدايا ومن الخال وبعثت لك اياها. انا كمان ايه رح ناخذ له هدايا ورح نشتري له اغراض تانية كمان، رح نقول من خالو الشيار. انا كمان نظارة، انا كمان نظارة. الهدايا بيشوفوها هنيك عند محمد نور، رح نشوف ردة فعله كيف رح تكون. طبعا غلفناهم بالكيس. إيه. الهدايا كمان. ايه بس ما رح اورجيكم، احذروا شو حطينا بقلبهم بس. وانا كمان مرضانة. عليك العافية يا رب. فهلا رح نروح لهنيك نشوف ردة فعله لمحمد نور كيف رح تكون لما يشوف الهدايا. إيه. طبعا غلفنا الاغراض كلها بكيس الهدايا ورح نروح لعنده، رح نقول انه هاي إيه، رح طبعا نشتري حطيناهم كمان. بكيسين. رح نشتري كمان اللي خالو اشترى لي اياها كمان، كمان نحن كمان نشتري بنشوف، بس احذروا شو. ايه فرح نحط الاغراض بكيسين هدايا، كيس بنقول من خالو الشيار والكيس الثاني بنقول هدول من رندا ورولاف لانك بلشت دوام بالروضة مشان يتحمس ويحب المدرسة. انا رحت على المدرسة، نحن نزلنا فيديو، نزلنا فيديو ورحنا على المدرسة. فهلا رح نروح لعند افين. وانا كثير فرحانة اروح المدرسة، انا بقول ماما روح على البيت، لا تضل، يعني لا تضلي عندي. والله ما رح تخافي. ما حنخاف ان شاء الله. انا اروح مع ماما تخافي؟ انا اروح مع ماما تخافي؟ انت كمان رح تروحي على صفك وهي رح تروح على صفها. ايه. ايه فخليكن معنا. العب انا في ايه ما لنا بهالحكي اللي زيادة هلا. هلا رايحين، هلا رايحين لوين؟ على البيت محمد نور. خليكن معنا لنهاية الفيديو. إذا ما حطيت like حطوا like. شكرا كثير، خليكن معنا لنهاية الفيديو. عمولة لقلب. وهلا جينا على المحل لحتى نشتري له اغراض برايات. شوفي هالبرايات ما احلاهم. هاي تبع المعجون والصلصات. في محايات هلا، كم محاي في هذا؟ حلوين ها؟ في هذا لا بنت قلم كذا. هو قلم ديك. شوفي هاي كمان. هو شي stickers. ايه بلزقوها بالدفاتر. ايه. تعي ناخذ له دفتر رسم ودفتر عادي. هاي دفتر عادي. هلا أول شي دفتر عادي. هدول هن ماما دفتر عادي صغير. لا حمامي جاب لنا هاي صغير وكيفونا بدنا هاي جاب لنا مش صح هاي. إذا كجاني ببالي كايا رسم؟ رسم، هاي رسم، شوف رسم كمان. في هدول كمان أقلام. في شوفي هون هذا هو. هذا هو. ها؟ لا هاي تلاوين، هاي تلاوين. بلونه؟ ايه الحمام كان في خرابات. هلا بنشوف شو رح نشتري له. خلينا نشوف بسرعة. لا هاي لكن هدول كمان مقلمة. أنا عجبني هذا. دفاتر، هون محايات وبرايات، هدول الأقلام. هاي رندا، هدول بكفوا مو؟ صح. فاتونيا محاي تلويش. ايش قد سعرهم هدوليك؟ معجون، معجون. نفس السعر. والله هالمحل أرخص محل عنا هون بالمنطقة عن جد. عنده أغراض بتجنن كمان. تمام تعي نحاسب مشان نروح، ما ضل وقت. يلا ماما. هلا ايه بعد ما اشتريناهم وغلفناهم باكياس الهدايا رح نروح لعند محمد نور. انا بقول لها هاي مو لك، هاي لرويا. لا لا تحكي شيء ابدا، روحي وعدي. تمام؟ شوفوا رويا شو عم تاكلي انت، شو عم تاكلي؟ طلع بدون بعدي بعدي بدون شيء عادي، اصلا كانت نايمة رويا، كانت نايمة حملتها وطلعنا مو؟ يلا بدي اطلعوا على الرصيف انتم، يلا. هاي وصلنا لعند محمد نور. جبناها مو هدية يعني. كيفك محمد نور؟ محمد نور جوجو. ايه محمد نور شلونك؟ هاي اسمك. الحمد لله. اسمك شوف. محمد نور تعال بدي احكي معك شغله، عود هون بدي احكي معك شوي، روح عود هنيك. محمد نور، محمد نور تشي مكتبه توفتلي هوت مول خلي شرطة هدية ناوني تقحري. ها؟ تقعري لأنه دغرها ولد خالي ستيفن رو. قحر لأنه. خلي شرطة هدية شلون دو؟ قوم محمد نور قحري مش هدية شلون؟ رينا رينا محمد نور رينا. هافا ياك خلي شرطة رأوني ياك خالي ستيفن طارقوني. استنوا لا تفتحوا، خلي هو يفتح وحده وحده. استني هاي خليها للاخير رندا، خلي هاي لاخر شيء. برجيو فيفاك محمد نور. اول شيء افتح هاي محمد نور. هافو ايه خالي سيفين وخلي شيورة. تمام؟ لا نا طيارة تشتي مكتبة ما طارقونية. ما اتوقع ما اتوقع صراحة كلهم اشتريتهم انا، بس قلنا رح نقول له خالو شيار كمان جابون مشان ما يزعلون خالو. خليه هو يفتحها رندا، خليه هو يفتحها. وإذا قربان من السير هذا وش ديك؟ خاله مشكلة رندا. هدي محمد نور برنا ما اشترى نا نا هو ايجو تشيك رندا، ايجو تشيك تريدن رولاف جام تاعي تريد تشيك. بيدا برها بخوفك. رولاف بيدا برها اوفاك. هاوجي هدية دنا. ها. عصير وهذول جبت لك محل كمان في، شوفي محل جبنا لك ثلاثة. تعجبن محايا. شكلي شي محايا على ساكلة. قرش. بيندك بيندك شكلي شي. سيارة يا. هوجي بطايا. شوفي ليش باردة. تمام بعدين عادي. تعجبن دن هاونو. آخر هدية. نقا هدية هافي رندا هافا. أبا خلي شيارة. محمد هاو خلي بخو جيت هاف هاف دن هاونو. دفعك نقا خلي شيار وخالي سبين تشاو كري. تمام تشيدن داخل. سيارة حاسك ما بحمل سيارة حاسك معوني. قلت السيارة حاسك السباق. حملنا. بدي مدرب بسكن مدرب بسكن. تعجب عندن. ها تعجب عندن. إتاجي خوش ور بسكن مع تخوفن وارن. محمد نور محمد نور عقل منها. مصدوم متفاجئ مبسوط. وز قربان ما تعب يقول شكرا. ساعات خوش ساعات خوش إتاجي خوش. هافا قشتك هدايا محمد نور هنك خالي سيفين هوني. هنك جي خالي خلي شير طارشون. قشتك سيارة حملنا سيارة حاسك هنا. سيارة كده. تعجبا اللي عم بفتلينا. مصدوم مصدوم. ها؟ محمد نور تعجبا اللي عم بفتلينا. عم عم بفتلينا نار عندنا. ها؟ بسلامة خاصك بسلامة. رندا. بسلامة هي عن جد من خالو شيار، لأنه قبل ما يروحوا كانت عندهم. شوف هاي. محمد نور ور ور تناقو خالي شيار وخالي سيمين رو ساعة خوش. محمد نور هدول الهدايا تعربي زوني نا هدول من خالو شيار ومن خالي سيفين. نعرف عربي وانجليزي. إيه. انا رحت على الروضة انا شو روضة ترى هدية كان دوار بس على خلي شيار محمد نور قحارية نو ماشي بقحارية گو خالي سيفين هار جام گنده ورا هدية بكرة وبيت گنده بها هاوي خلي شيار وخالي سيفينة. كيف كيف؟ يتاجي خوش تكرر بس على خوش تمرو هذا بيله خلي شيار. Sax be, ez qurban dilî te bim, tu jî sax be, înşallah hûn te bibînim, tu giştî camia û tu giştî mertebin bilind. مبسوط البسلمة. أستاذ. مبسوط ومصدوم كمان. كجن te pir عاجبن محمد نور. كجان هذول برندة. مبدع هذول لنا. ايه هدول اكلاتك انت. محمد نور. هاي كمان محمد نور لأنه هلا بعد شوي بنعطيهم خذ محمد نور. محمد نور. كجن te pir عاجبن دي هدية؟ ايه عم يغمض عيونه. هاي تبعتك. عجب منا؟ ما في شيء هيك. محمد نور. ماما سكرة تا كجان پر عجبن هدية. يا خولي شو اللي إيمان؟ كجان دفتر بسلمة مقلمة تا كجان عجبن. تلاوين، دفتر رسم، كجان پر عاجبن؟ أكثر شيء بسلمة عجبها. تا پر بسلمة عاجبن. ها؟ ساقو poçî din تكي رايخ صار مقعد وبخي هاويجي سيارة يا بشتاير ولا تا poça jî عاجبن؟ هي عجبان. والله من زن دا شكر چناكر يا هو تبقى اكيد من تشتي او بس مروكر. ايه تاجي خوش لانه شيرجي خوش. شيخ خبايا تشتي دن. ساعتها تاخذ شيور وساعتها مجي خوش وان شاء الله انا محمد نور ببينن هاو رنداو لافافو جيشتنا جامعة ومرتبة بلن. وين عم بتقومي انت؟ ها؟ بتقوم تزعل. شوف التلاميذ. عادي لا تقومي. محمد نور بعربي بساعة خوش متابعينا مع عربي زونن كرمجين زونن. محمد نور. محمد نور. محمد نور. وربع عربي بساعة خوش متابعينا مع كرمجين زونن عربي زونن. بس خوك. ده. بساعة خوش. بعربي وابي. بعربي. شكرا. شكرا. عفوا. قلت بريگنده؟ تا قلت بريگنده؟ تامر تشكري. ها عفوا. عجبندن. ان شاء الله قيبات هنا تب تختار بي تكب شبت معظم بي؟ كيف استاذنا لتختار لمديرة. مديرة؟ استاذ. مدير نعم مدير استاذ بي. تنو بتختار؟ كنا احنا بدنا نصير استاذ وانسي والله. والله؟ والله. ما حدا منكم راح يصير دكتور مشان نيجي نتعالج عنده ببلاش؟ لا انا احب انسى. يلا رايا وميرا بعدين بيكبروا بيصيروا دكاترة. واحدة دكتور واحدة دكتور واحدة دكتور سن. ايه لهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. طبعا شفتوا ردة فعله لمحمد نور، كان مصدوم ومبسوط كمان. انصدم مو؟ ايه. وحطوا like و share و subscribe. بحبكم كتير. Bye bye.